السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة حصرية جديدة جدا جدا وأول مرة تنزل على اليوتيوب. غرزتنا النهاردة هي غرزة عمود التريكو بالكروشيه، سهلة جدا وبسيطة، إلا إن هي في نفس الوقت مميزة جدا جدا وجميلة، ونقدر نعمل منها أكتر من حاجة. تقدري تعملي منها بلوزة، بلوفر، تقدري تعملي منها كوفية في منتهى الجمال والروعة. نقدر ندخلها في اي حاجة احنا حابينها، حتى كمان المفروشات لو هتعملي منها مفرش سرير. انا عارفة ان كتير مننا بيحب طبعا يدخل غرز جديدة ومميزة في مفارش السرير. غرزتنا النهاردة عدد سلاسل البداية الخاص بيها مضاعفات رقم 12، وبعد ما بنضاعف رقم 12 اكتر من مرة بزود 3 سلاسل. بستخدم فيها ايه؟ بستخدم غرزة السلسلة وغرزة العمود بلفة وغرزة المنزلقة فقط لا غير، بس في النهاية بتطلع لنا نسيج كأنك بتعملي غرزة تريكو بطريقة جميلة جدا وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. هنستخدم مع بعض لونين من الصوف، صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي نشتغل باللون الزهري الجميل ده ونركن بس الأبيض شوية بعيد. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما اتفقنا مع بعض، بداية عدد سلاسل البداية الخاص بالبداية بيكون مضاعفات رقم 12، وفي النهاية خالص بعد ما بضاعف رقم 12 بزود 3 سلسلة. هنبتدي نشتغل باللون الزهري ونستبعد شوية الأبيض. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية زي ما قلنا احنا بنعمل مجموعة سلاسل من مضاعفات رقم 12. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده. داخل الحلقة بتاعتي بدخل بلف الخيط وبسحب منها طرف الخيط، بشده بقى في عقدة البداية. طيب في البداية كده عشان نبتدي نكون مجموعة سلاسل، ازاي بعمل السلسلة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 كده، دول 12. برجع تاني اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما كررت ال 12 مرتين ببتدي بقى اشغل 3 سلاسل زيادة على العدد بتاعي، وبيكون هي دي العدد اللي احنا هنشغل عليه في القاعدة بتاعتنا. 1 2 3. هسيب بقى ال3 سلاسل الاولانيين واروح لرقم 4 نمبر 4، هشتغل فيها غرزة عمود بلفة. طيب مكونات السلسلة بتاعتي زي ما احنا شايفين، عندي السلسلة زي ما احنا شايفينها بتديني شكل رقم 7 او حرف الفي لو عدلناها كده. طيب عندي بتكون الفرونت لوب اللي هي الحلقة الامامية، الباك لوب الحلقة الخلفية، المطب اللي في الخلف. طيب يا بنات، لما بنيجي نشتغل بنشتغل فين؟ لو بشتغل غرزة واحدة بس، عدد يعني قليل مش اكتر من 2، بشتغلهم في الحلقة الخلفية في الباك لوب. طيب لو بشتغل غرزة من الغرز المنتفخة او اكتر من غرزتين، يعني 3 او 4 او 6 او اكتر على حسب بقى طبعا الغرزة بتاعتك، بدخل في الحلقة الخلفية وباخد معاها كمان المطب، عشان ما تسحبيش السلسلة بتاعت الحلقة الخلفية لفوق يبقى كان باين عندك فراغات مش شكلها حلو. طيب احنا عندنا السطر الاول كله بغرزة العمود بلفة. اتفقنا هنسيب 1 2 3 سلسلة وابتدي اشتغل في رقم 4 غرزة عمود. بشتغل العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، لانه عمود بلفة واحدة جاية من اسمه، يبقى معايا كده حلقتين. هنسيب 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل في الباك لوب الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2. برجع تاني اكرر معايا حلقة بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بلف لفة واحدة يا بنات، هدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب للسلسلة اللي بعدها، الف الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. وهكذا بقى الراوند بتاعي كله بيكون 1 دبل كروشيه على كل سلسلة بتقابلني، يعني غرزة عمود بلفة واحد على كل غرزة عمود، على كل غرزة سلسلة تحت بتقابلني. هكمل الراوند بتاعي كله بغرزة العمود وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني والراوند بتاعي كله، السطر بتاعي كله زي ما احنا شايفين بغرزة العمود بلفة. طيب اللي جاي كمان بغرزة العمود بلفة، بس هيختلف معانا شوية في ان احنا بنضيف لغرزة العمود جنبيها سلسلة في بعض الاماكن، ونحاول نحفظ بعض الاماكن. والله هي الغرزة سهلة جدا وبسيطة، لكن محتاجة مننا ان احنا نركز في ارقام العدد بتاعنا. هرتفع بسم الله كده 1 2 3 سلسلة، وهعتبرها اول عمود بلفة عندي، وهلف شغلي الناحية التانية. اول فراغ هسيبه خلاص مش هشتغل فيه لان اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، هروح للثلاث فراغات اللي بعده 1 2 3 واشتغل 3 عمود بلفة. هنسيب اول فراغ واروح لتاني فراغ. بصوا بشتغل فين يا بنات؟ انا عندي هنا حرف الفي او رقم السبعة،
تحت منه بيكون في فراغ صغير اهو، الفراغ الصغير ده والفراغ الكبير. لما باجي اشتغل غرزتي بشكل طبيعي بشتغل في الفراغ الصغير اللي تحت حرف الفي مباشرة. في بعض الغرز بنشتغل في الفراغ اللي ما بين الغرزتين بس، دوت لو انا عاوزة اعمل شكل يعني مميز بحيث ان هو يديني شكل بردك 3D او اظهر اللون اللي فوقيه لو بشتغل باكتر من لون. لكن مش في كل الغرز، الشكل المكان الطبيعي اللي بشتغل فيه هو الفراغ الصغير اللي تحت حرف الفي مباشرة. هدخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين كده واحد. بالاضافه طبعا للاولاني، احنا لما هنيجي نعد في البدايه هيبقى معانا 4 عمود، لكن احنا طبعا العمود الاول بيكون 3 سلاسل، بعد منه 3 عمود بلفه في 3 فراغات، 2 3. بعد ما اشتغلت 3 سلاسل و3 عمود بلفه هاخد سلسله مسافه 1 سلسله. الواحد سلسله دي بسيب تحتها فراغ وبروح للفراغ اللي بعده واشتغل 1 عمود، والفراغ اللي بعده كده يبقى 2 عمود، والفراغ اللي بعده 1 كمان يبقى 3 عمود. طيب نحرص ان دايما بداية الراوند تكون عندك زي نهاية الراوند، على اساس ان طبعا اي عدد مضاعفات هتشتغلي بيه لازم يكون عندك في البداية 3 سلاسل ارتفاع و3 عمود وسلسلة تحتها فراغ بنسيبه وبشتغل 3 عمود. بعد ال3 عمود دول يعني احنا لازم دايما يا بنات يكون عندي 4 اعمدة بما فيهم سلاسل ارتفاع سلسلة 3 عمود، ده كده في البداية. هاخد سلسلة وفي المنتصف دايما المنتصف بتاعي بيكون ايه يا بنات؟ بيكون ما بين كل مجموعة فيها 3 عمود وسلسلة و3 عمود بيكون عندي فيه 7 عمود بلفة. انا خدت سلسلة كده من فوق هسيب زيها فراغ من تحت واروح اشتغل 7 غرزة عمود بلفة كده 1 2 3 4 5 6 7. طيب ارجع تاني بقى، بعد ما عملت 7 برجع اكون مجموعة تانية مكونة من 3 عمود سلسلة 3 عمود زي ما احنا شايفين. هاخد قبلهم سلسلة مهم هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3 وسلسلة بسيب تحتها فراغ واروح اشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3. هل يا ترى كده السطر بتاعي خلص؟ لا يا بنات، ما تنسوش ال3 سلاسل اللي تحت بشتغل فوقيهم غرزة، باخد طبعا الحلقتين بتوع السلسلة رقم 1 2 3 اهي تالت سلسلة عندي بشغل فيها غرزة عمود بلفة اخير. وطبعا هرجع معاكم تاني لاني في المرحلة دي هستبعد بقى اللون دوت وهبتدي اشتغل باللون الابيض. وطبعا تدريج الالوان زي ما احنا بنحب نختار الالوان اللي احنا بنحبها كلها نقدر ندخلها في غرزتنا النهارده. هي ما ينفعش تشتغليها باقل من لونين، يعني ما ينفعش تشتغليها بلون واحد، مش هتديكي يعني ممكن بس مش هتديكي شكلها المميز، لكن لو حبيتي تشتغلي فيها باكتر من لون بتكون حلوه قوي قوي قوي. هلف الخيط حلقه على الهوا بالشكل ده وهدخل اقفلها عقدة بداية، هسيب بس الحلقة بتاعتي دي ثواني ونبتدي نغير اللون بتاعنا في اخر غرزة عمود بلفة هنشتغل. وهلف الخيط هدخل في الحلقة الخلفية مع الامامية عندي على السلسلة رقم 3 الف الخيط واخرج، معانا 3 حلقات هلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب لو انا بكمل بنفس اللون هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، لكن لما مش هكمل بنفس اللون بخلي بقى اللون اللي انا مش هشتغل بيه دلوقتي وهسيبه في نفس مكانه لاني هرتفع واشتغل سطرين وارجع اخده تاني من الاتجاه ده. هسحب بقى الحلقة دي جديدة من الحلقتين اللي عندي على الابرة بالشكل دوت وهبتدي ارتفع 1 2 3. هلف شغل الناحية التانية، اللون اللي هو الازرق دوت بسيبه هنا، باخد معايا بس طرف الخيط دوت في الظهر حرف الفي زي ما احنا شايفين عشان خاطر ابتدي اخفيه معايا في خلف الشغل. طيب اول غرزة خلاص الفراغ الاول مش هشتغل فيه، هروح بقى ال3 غرز اللي بعديهم واشتغل 3 غرزة عمود بلفة 1
2 3. طيب بعد ما اشتغلنا 3 غرزة عمود بلفة بالاضافة ل3 سلاسل الارتفاع بتاعتنا، احب بس اظبط الشغل كده اهو بالشكل ده يكون شكل الشغل حلو، ومن على اليمين ومن على اليسار. هشتغل 24 سلسلة. كام يا بنات؟ 24 سلسلة. بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. بعد ال24 سلسلة بعمل ايه؟ هسيب السلسلة الاولى، بسيب دي واروح للي بعدها اشغل غرزة منزلقة فوق كل غرزة بتقابلني، سليب ستيتش فوق كل سلسلة بتقابلني لغاية ما بوصل لأول الغرز بتاعتي اللي هي ال24. بس انا سبت واحدة، يبقى هشتغل على 23 غرزة، 23 غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين اهو لغاية ما بوصل لنهاية السلاسل بتاعتي اللي هم طبعا بقوا 23 لاننا سيبنا واحدة في البداية. كده رقم 23 اهي. طيب بعد ما احنا اشتغلنا بقى عدد السلاسل بتاعتنا دي زي ما احنا شايفين 24 سلسلة، وسبت سلسلة منهم اشتغلت 23 غرزة منزلقة، هاجي بقى للسطر الاول بتاعي زي ما احنا شايفين، وهلاقي عندي ايه؟ السلاسل الارتفاع بسيبها، وبسيب بعدها 1 2 من السطر الاول يا بنات، السطر التاني ماليش علاقة بيه. هاجي بقى عند رقم 3 و4 اللي هي تعتبر بالنسبة لنا رقم 4 ورقم 5، يعني بعد 1 2 3، وقبل رقم 4 بجيب بقى الخيط الابيض بتاعي اللي انا اشتغلته ده، وادخل بالشكل ده من هنا، وارجع اعد 1 2 اللي هو رقم ايه 4 و5، واخرج تاني زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد طبعا ما دخلت الخط بتاعي او الحبل بتاعي زي ما احنا شايفين، سيبنا 1 2 3 وقبل الرابع دخلنا، وطبعا اخدنا الرابع والخامس فوق الحبل بتاعنا وخرجنا تاني. هاجي بقى هنا في القمة مكان السلسلة اللي انا سبتها زي ما احنا شايفين اهي، بدخل او في اي مكان طبعا، بس هي مكان السلسلة اللي احنا سايبينه بيكون هو اعلى مكان عندي، واشغل غرزة منزلقة، اخرج من تحت الحلقة دي واخرج من عندي الحلقة كمان الموجودة على الابرة. طيب كده خلصنا يا بنات زي ما احنا شايفين الحبل الاول وشبكناه كمان من تحت الغرز. هلف الخيط وهنزل بقى من الخلف هنا، السلسلة دي مش هشتغل فيها، هسيبها واروح لل3 عمود اشتغل فوقيهم 3 عمود. بقى كده 1، وطبعا السلسلة سيبناها، والعمود اللي بعده عمود يبقى 2، والعمود اللي بعده عمود يبقى 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب هرجع تاني واكرر. بعمل ايه يا بنات؟ بعمل 24 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. هسيب اول سلسلة وبمشي بمنزلقة فوق كل الغرز اللي تقابلني لغاية ما بخلص ال23 غرزة. وليه بقوا 23؟ لان سبت اول غرزة منهم علشان اقدر اشتغل على ال23 دول 23 غرزة منزلقة. بعد ما اشتغلت 23 غرزة منزلقة هاجي بقى هنا في المكان ده زي ما احنا شايفين بالشكل ده، عندي السلاسل طبعا اللي هي الحبل الاول اللي احنا اشتغلناه، هاجي هدخل الحبل التاني بتاعي من تحته بالشكل ده، بالاضافة لان انا من تحت بعمل ايه يا بنات؟ بعد 1 2 بسيبهم، وفي الفراغ اللي قبل، يعني انا بسيب 1 2 وباجي هنا عندي في الفراغ اللي قبل رقم 3 بدخل، يعني بدخل بسيب 1 2 وفي 3 و4 باخدهم واخرج تاني من تحتهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده.
وابتدي اهو بعد بقى ايه الحلقات بتاعتي، وهاجي هدخل من تحت اول فراغ موجود عندي احنا سيبناه فوق سلسلة، واعمل غرزة منزلقة. زي ما احنا شايفين بيكون الشكل في السطر اللي هو طبعا التالت، اللي هي بداية طبعا عمل الحبل بتاعنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هرجع بقى هيقابلني السلسلة، ما بشتغلش فوقيها خلاص، بروح بقى بسيب السلسلة وبشتغل فوق العمود اللي جاي ده عمود. هنلاقيهم طبعا هم السبعة غرزة عمود اللي بعد كل مجموعة 3 وسلسلة و3، يبقى هشتغل عليهم 7 عمود زيهم كده. 1 2 3 4 5 6 7 زي ما احنا شايفين واتفقنا مع بعض. يعني انا لو كان لسه عندي باقي هنا مجموعة سلاسل تانية ومضاعفات تانية، كان هيبقى عندي هنا بعد ال7 دول سلسلة 3 عمود سلسلة 7 عمود. في النهاية خالص في نهاية السطر لازم يكون عندي بعد ال7 الأخيرة سلسلة 3 عمود سلسلة 4 عمود، اللي هم طبعا 3 عمود بلفة، وبيكون مكان سلاسل الارتفاع الرابع بتاعي زي ما احنا شايفين. هرجع هنا طبعا بعد ما اشتغلت 7 غرزة عمود بلفة، واعتقد طبعا الغرزة بتاعتنا مع اللونين اللي احنا مختارينهم دول بدأت تبان، ولسه طبعا لما هتيجي الارتفاع فوق هيبان اكتر. بشتغل 24 سلسلة، 1 2 3 4 24 سلسلة، بسيب منهم سلسلة وببتدي اشتغل على 23 غرزة منزلقة كده. 1 2 وبكمل 23 منزلقة 23. بعد ما خلصنا ال23 بعد الشغل تاني زي ما احنا شايفين، هاجي بقى فين هنا يا بنات؟ انا عايزه اعرف بالنسبه طبعا اللي انا هنا عندي ال7 باجي فين بالظبط عشان اشتغل. شايفين مكان السلسله العمود اللي تحتيها باخده هو والعمود اللي قبله خلاص. يعني انا هنا اسيب كام؟ 1 2 3 4 5 6، وببتدي اسحب بقى الحبل بتاعي، بعد 1 2 3 4 5 6، وباجي بعد رقم 6 بدخل وباخد بقى اللي هو رقم 7 مع المجموع العمود دوت اللي بعده، وبسحب الحبل بتاعي زي ما احنا شايفين. هرجع تاني هدخل بقى فين؟ فوق اول فراغ موجود عندي هنا، واعمل غرزة منزلقة. بس كده؟ لا لسه. بجيب بقى الحبل بتاعي ده كده والف الشغل الخيط على الابرة، بسيب السلسلة بروح اشتغل فوق ال3 عمود 3 عمود زيهم. 1 2 3 24 سوري سلسلة 24 سلسلة، ببتدي اشتغلهم 1 2 3 23 24 كده. بسيب واحدة واروح للي بعدها وابتدي اعد بقى 23 غرزة منزلقة. 1 2 3 22 23. باجي هنا بقى زي ما احنا شايفين بعد الحلقة بتاعتي دي هجيب الحلقة الجديدة او الحبل الجديد، باجي من تحتها بدخل وبعد هنا طبعا زي ما اتفقنا مع بعض. ده مكان السلسلة، ده العمود اللي تحتها، هناخد عند العمود اللي قبلها. يعني بسيب ما بين كل حبل وحبل بسيب 2 عمود بلفة من تحت. وعلى فكرة هو بس في مكان التأسيس بيكون كده، لكن بعد كده فوق بنشتغل على الأحبال نفسها. هاجي بقى بسحب بالشكل ده الحبل بتاعي التاني من تحته، يعني اخدته من تحت الحبل الاول واخدته من تحت ال2 عمود بلفة اللي تحت، وهدخل واقفل غرزة منزلقة فوق هنا في نهاية الحبل بتاعي، وابتدي الف الخيط على الابرة وبسيب السلسلة وبروح اشتغل بقى ال4 اعمدة، ال3 اعمدة دول والعمود كمان اللي هو فوق ال3 سلاسل دول، يبقى 4. 1 2 3 تالت سلسلة ارتفاع. 1 2 3 بدخل في الحلقتين بتوعها واشتغل رقم 4،
بس في رقم 4 زي ما احنا شايفين اهو هناخد حلقتين ونبتدي بقى نرتفع 1 2 3، وهبتدي بنفس اللون دوت هشتغل سطر كمان، بس مش هشتغله بقى ايه، انا الغرزة بتاعتي بيكون ليها وجه واحد يا بنات زي ما احنا شايفين. الخلفية ما بتكونش ليها اي شكل، الوجه بس اللي بيكون فيه الشكل 3D بتاعنا البارز. اللون اللي هو الازرق دوت الجميل بتاعنا احنا سايبينه هنا، هنرجع له تاني لما نخلص السطر بتاعنا ده. انا ارتفعت 3 سلاسل وهعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي، وبلف الشغل الناحية التانية. اول فراغ بسيبه لان ارتفعت فوقيه 3 سلاسل، وبروح اشتغل 3 عمود بلفة فوق 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب مكان السلسلة باخد سلسلة 1 سلسلة، واروح اشتغل فين على 3 عمود، 3 عمود زيهم. 1 2 3. يعني كأني بكرر السطر رقم 2 اللي احنا كنا دايما اللي ابتدينا نأسس فيه ال3 عمود سلسلة 3 عمود وهكذا. بعد ال3 عمود باخد سلسلة 1 سلسلة، هسيب الفراغ بتاع السلسلة واروح لل7 عمود بلفة بتوعي اشتغل 7 عمود. ده 1 2 3 4 5 6 7، وهو الاخر عمود بلفة موجود عندي. بعد ما اشتغلنا السبعة هرتفع سلسلة واحدة بس، وهسيب الفراغ دوت وهروح لل3 عمود اشتغل 3 عمود. ده 1 2 3، وده طبعا دندي بعتذر على صوته، ده القط بتاعي. سلسلة وهسيب الفراغ وهروح اشتغل 4 غرزة عمود بلفة، وفي اخر عمود بنبتدي نغير للون التاني او لاي لون جديد لو هتستخدمي اكتر من مجموعة الوان. 2 3. وفي رقم 4 بلف الخيط وبدخل 1 2 في تالت سلسلة ارتفاع، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين. هسيب اللون الابيض وارجع تاني للون السماوي زي ما احنا شايفين او اللبني ده، اسحب الف واسحب من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هلف الخيط وارتفع بقى 1 2 3 سلسلة، وهاجي هنا هعدل شغل تاني للوجه ده زي ما احنا شايفين. بنعدل بقى الاحبال بتاعتنا. تخيلي انت لو هتعملي بقى كوفية بالمنظر دوت بغرزة 3D بشكلها دي، هتكون شكلها ايه. ولسه طبعا السطر اللي جاي هيكون بقى في كمان طريقة تانية، هنبتدي ندخل في الاحبال دي نفسها بشكل معين هنشوفه دلوقتي. هنشتغل بعد ال3 سلاسل 3 عمود بلفة فوق ال3 عمود بلفة زي ما احنا شايفين كده، يعتبر عمود رقم 2 لاني اول 3 سلاسل 1 3 4. تاني ارجع اكرر حبل جديد مكون من 24 سلسلة، 1 2 3 4 5 22 23 24. هسيب اول سلسلة منهم وهروح لرقم 2 وسليب ستيتش، بشغل غرزة منزلقة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بخلص طبعا الحبل بتاعي واوصل لبدايته تاني. 22 23. بعد كده ما خلصت هبص بقى الاقي عندي ايه يا بنات، شايفين انا عندي الحبل الاول والحبل التاني. هاجي هنا انا عندي طبعا اول حبل ده بدخل فيه في الحبل الاول هنا، هسيب الابرة بتاعتي بس كده وهجيب الحبل بتاعي. احنا اتفقنا هدخل في الحبل الاول هنا بس، هجيب الحبل بتاعي وهدخل من تحت الاول هنا زي ما احنا شايفين، وارجع تاني بلف واشد بالطريقة دي، ارجع تاني اهو بكده، اعدل بس الحبل بتاعي دايما عشان تكون الشكل بتاعي واضح ومميز. انا اشتغلت على انهي حبل من الاحبال الاول بس، الرقم 1 بس. هاجي بقى هنا بدخل في الابرة بتاعتي تاني، وبعد ما لفيت اللفة انا لفيت ودخلت ولفيت وخرجت تاني،
هاجي فوق السلسلة الاولى دي اهي اللي احنا سبناها واقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. يبتدي بقى الشكل بتاعي يتكون. طيب بعد كده هلف الخيط وهروح اسيب السلسلة لورا واشتغل 3 دبل كروشيه، 3 عمود بلفة، 1 2 3. ارجع تاني حبل تاني مكون من 24 سلسلة، 1 2 3 22 23 24. هسيب بقى سلسلة واروح اشتغل منزلقة على 23 غرزة سلسلة لغاية ما بوصل الى نهاية الحبل بتاعي زي ما احنا شايفين. 22 23 وبكده بكون وصلت تاني لبداية الحبل بتاعي. طيب بسحب بس شوية الابرة بتاعتي وباجي هنا بقى للحبل بتاعي. بصوا يا بنات، انا عندي ايه دلوقتي زي ما احنا شايفين الحبل اللي انا خلصته وارتفعت بيه هنا اللون الازرق اللي هو السماوي ده زي ما احنا شايفين. هجيب بقى الحبل بتاعي وهدخل من تحت اهو. بصوا الحبلين اللي هم متقابلين مع بعض دول انا ماليش علاقة بيهم. هاجي في المكان ده هدخل من هنا وهاجي فين عند الحبل التاني ده وده، لا مش هاجي فيهم خالص. هاجي عند الحبل التاني ده وهنزل من تحته بالشكل ده وارجع تاني ادخل مرة كمان ونعدل الحبل بتاعنا طبعا بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وهرجع تاني بقى همسك الابرة بتاعتي وهدخل في نهاية الحبل اللي احنا عملناه بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين اهم. بصوا الحبلين بتوعي اشتغلناهم فين، وعاوزاكم تركزوا في اماكن الاحبال بتاعتنا علشان ايه بعد كده هنا هيكون الدوائر بتاعه الاحبال وعندي هنا هيكون الشكل ده زي ما احنا شايفين. وفي السطور طبعا اللي جايه ببتدي اكرر السطر اللي جاي بيبقى طبعا تكرار للسطر اللي فات، مش ده اللي فات، اللي جاي بعد كده هيكون تكرار للسطر اللي هو الابيض بعد ما احنا اشتغلنا الاحبال، وارجع اكرر السطر دوت في السطر اللي بعده. لما باجي اشتغل بشتغل على الحبل الاول دوت زي ما احنا شايفين، الف الحبل اللي فوق عليه وارجع تاني الف تاني مره واطلع واقفل بمنزلقه. لما باجي المره التانية بشتغل على طبعا الجانب الايسر من الحبل اللي انا شبكته مع الحبل اللي بيكون هنا اهو ده، الف وارجع تاني الف واخرج واقفل بغرزه منزلقه. هرجع تاني بقى اكمل، بسيب السلسله وبشتغل 7 عمود بلفه، 1 على كل عمود عمود يقابلني، 2 3 4 5 6 7. برجع تاني واكرر اللي انا عملته هنا هو اللي هكرره هنا. هكمل بقى الجزئية دي وارجع لكم ونكمل مع بعض، او على الاقل عشان ما تتلخبطوش تاني نكرر الجزئية دي مع بعض. هرتفع 24 سلسلة وارجع اسيب سلسلة واشتغل 24 منزلقة وارجع لكم. زي ما احنا شايفين ارتفعت 24 سلسلة، سبت سلسلة واشتغلت 23 منزلقة. باجي بقى هنا في المكان ده زي ما احنا شايفين التقابل اللي احنا شايفينه في المنتصف ده ملناش علاقة بيه، انا بشتغل على دي وبشتغل على دي بس يا بنات. هرفع بس شغلي لفوق كده شوية وهاجي هجيب الحبل بتاعي الكردون بتاعي ده، هدخل الحبل اللي تحت الاول بدخل من تحته وشد بالشكل ده وارجع تاني مرة اهي بدخل واشد تاني بالشكل ده بحيث ان انا اعمل شكل العقدة دي زي ما احنا شايفين. وبعد ما خلصت باجي هنا اهو بدخل وبقفل بغرزة منزلقة وارجع بسيب السلسلة واروح ل3 عمود، بشغل 3 عمود، 1 2 3. تاني برجع اكرر 24 سلسلة وبعد كده 23 منزلقة لاني بسيب السلسلة الاولى وهرجع لكم. رقم 23 برفع شغل لفوق كده شوية. طبعا احنا عارفين الحبل الاول اشتغلناه فوق الحبل الاول زي ما احنا شايفين. المكان اللي في النص ده ماليش علاقة بيه، انا هاخد بصوا المكان بقى اللي احنا ايه نتج مننا من الحبل التاني. هجيب الحبل الجديد بتاعي وهدخل من تحته زي ما احنا شايفين
بالشكل ده، وارجع اروح للحبل رقم 2. بعد ما دخلت هرجع تاني الف وانزل تاني، هدخل كده مظبوط. الحبل بتاعي اعتقد الغرزة اول مرة هنشوفها، والقناة الوحيدة اللي هتشوفوها فيها في فيديو جديد هو ده. هاجي بقى هنا بعد ما لفيت الحبل بتاعي بدخل فوق الحلقة الاولى اللي هي سلسلة اللي سيبناها، وبعمل غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. انا كده كونت عندي الشكل الدائري، وطبعا بظبط الاشكال بتاعتي كويس جدا اهو، علشان طبعا زي ما احنا شايفين غرزتنا غرزة 3D في منتهى الجمال والروعة والرقة والشياكة. اعملي منها بقى احلى كوفية بناتي او رجالي، ممكن رجالي كمان مش هتضر يعني، بصراحة جميلة جدا. بعد كده هلف الخيط، هسيب السلسلة واشتغل 1 2 3 4 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4 4 دبل كروشيه. طيب هرجع تاني بقى واكرر السطر اللي كنا بنشتغله بدون الاحبال طبعا، لاننا على خلفية الشغل 1 2 3، واشتغل على كل غرزة غرزة زيها. يعني ايه كل غرزة غرزة زيها؟ يعني انا اشتغلت هنا 3 سلسلة فوق ال3 سلسلة او العمود اللي تحت، هشتغل فوق ال3 عمود دول كمان 3 عمود. 1 2 3، وبعد كده سلسلة فوق السلسلة وهسيب الفراغ بتاعها، وهاجي اشتغل هنا فوق ال3 دول 3 زيهم. 1 2 3 عمود، وهكذا سلسلة. هسيب السلسلة واشتغل 7 عمود، سلسلة هسيب السلسلة طبعا سلسلة من فوق واسيب الفراغ ده واشتغل 3 عمود، سلسلة 4 غرزة عمود بلفة. هرجع لكم في اخر عمود عندي اللي هو العمود رقم 4 اللي بيكون في ثالث سلسلة ارتفاع، علشان نبتدي نغير للون التاني ونشوف السطر اللي جاي هيكون ايه. وكل السطور اللي جاية بعد كده هتبقى تكرار للسطور اللي احنا اشتغلناها زي ما احنا شايفين، اني بشتغل كل لون يعني كل مجموعة بسطرين من لون واحد كده. ده العمود رقم 4 اللي هو هيكون فوق ثالث سلسلة ارتفاع. بلف الخيط بدخل بسيب 1 2 رقم 3 هدخل فيها، الف الخيط واسحب واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي اخر حلقتين معايا على الابرة. هسيب اللون الازرق وابتدي اسحب اللون الابيض، برتفع 1 2 3 وبلف شغل الناحية التانية، وهبتدي بقى اكرر السطر يا بنات اللي هو كان ده اللي احنا عملنا فيه الحبل بتاعنا. نظبط طبعا الاحبال بتاعتي عشان تبين شكلها وجمالها. طيب نرتفع بقى احنا بعد ما ارتفعنا 3 سلسلة، هسيب اول فراغ واروح اشتغل 3 عمود. 1 2 3، وبعد كده 24 سلسلة. 1 2 3، وهكذا طبعا 24 سلسلة. 22 23 24. هسيب اول سلسلة منهم وبدخل وبعمل غرزة منزلقة فوق كل غرزة بتقابلني من السلاسل ال23 الباقية لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الحبل بتاعي. 22 23. المرحلة دي زي ما احنا شايفين بجيب بقى الحبل بتاعي. احنا اتفقنا في كل مرحلة بنبتدي بقى نضيف فيها احبال جديدة. بشتغل على الحبل اللي على اليمين وعلى الحبل اللي على اليسار، الجزء اللي فيه تقاطع في النص ده ماليش علاقة بيه. هجيب بقى الحبل بتاعي وعلى الحبل الاول هنا باجي من تحته بدخل اهو زي ما احنا شايفين الحبل الاول هنا، هدخل بالشكل ده وارجع تاني الف الخيط وادخل تاني من تحته ونظبط، وابتدي امسك الابرة بتاعتي وادخل في قمة الحبل طبعا الطرف اللي احنا سيبناه في السلسلة واعمل غرزة منزلق زي ما احنا شايفين. بصوا ده المكان طبعا اللي احنا بنشتغل فيه. الف الخيط على الابرة، بسيب السلسلة اللي ورا دي وبروح اشتغل 1 2 3 عمود 3 دبل كروشيه فوق 3 عمود بلف. 1 2 3.
بالشكل ده. طيب بعد ال3 عمود بتعملوا ايه يا بنات؟ بنعمل 24 سلسلة، 1 2 3 واكمل 24. بعد ال24 بسيب سلسلة واروح اشغل غرزة منزلقة فوق كل غرزة بتقابلني من السلاسل ال23 لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الكردون بتاعي او الحبل بتاعي. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت خلاص اخر غرزة منزلقة. هاجي بقى بسيب الحبل بتاعي السلسلة بتاعتي اللي فوق دي، وهاجي احنا هنا طبعا شايفين الجزء اللي احنا طلعناه من الحبل ده، باجي من تحته هدخل وهروح فين هنا ماليش علاقة بيه، باجي هنا هدخل بقى من هنا تحت الحبل اللي هو على اليسار، وارجع تاني بعد ما شديت هدخل الف الخيط والف تاني كده، وارجع بقى اسحب الحبل بتاعي من فوق. بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. دايما انا حبيت اشتغل معاكم الراوند ده مع انه تكرار للسطر اللي تحت طبعا اللي احنا بنلف فيه الاحبال، الا اني طبعا حبيت اعرفكم ان احنا دايما بنشتغل في السطر، يعني السطر اللي جاي بيكون مجرد بس بشتغل في كل غرزة فوق كل غرزة زيها، الاعمدة فوقيها اعمدة والسلاسل فوقيها سلاسل. اما الحبل السطر اللي بعده بيكون تكرار بقى ان احنا بنشتغل نفس طريقة السطر ده، بشتغل على الجانب ده وارجع بعد كده اخد الطرف اللي هيطلع من الجانب دوت وادخله كمان مع الطرف اللي على اليسار. يعني انا بشتغل على الجانب ده والجانب ده فقط لا غير، المنتصف ما بشتغلش عليه خالص يا بنات. وارجع بعد كده خلاص بقى الف الخيط، هسيب سلسلة واروح اشتغل على كل عمود يقابلني لغاية طبعا ما بخلص ال7. وفي المكان ده بكرر نفس اللي انا عملته هنا زي ما احنا شايفين. بصوا بقى الغرزة بتاعتنا تبتدي طبعا هو اول السطور مش بتبينها قوي، لكن بعد كده زي ما احنا شايفين غرزتنا بتبتدي تبان الحلقات والاحبال بتاعتها بطريقة مميزة جدا وجميلة، سهلة وبسيطة. وانا عارفة ان هي سهلة وبسيطة بس محتاجة مننا شوية تركيز، تاخد وقت بس تدينا في النهاية بصراحة نتيجة ممتازة ورائعة وجميلة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، واستنوني في فيديوهات كتير وحلقات كتير لمجموعة غرز في منتهى الجمال والروعة وحصرية وجديدة ومش هتشوفوها غير عندي وبس. اتمنى ان الفيديو بتاعي النهاردة ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.